Alors السلام عليكم الاخوان. هاد ال live هذا في انستغرام ان شاء الله، واللايفات الجايين في انستغرام، حيت vraiment تغددت. بلاتي نمسح هادشي. شوفوا هاد ال live هذا ان شاء الله واللايفات الجايين في انستغرام، غندير لكم واحد ال formation. المهم غندير لكم واحد ال formation على ال ad rules، القواعد ديال فيسبوك Ads، باش ما يتسدش لكم ال compte. لاحظت ان بزاف الناس ما تيفهموش القوانين ديال فيسبوك Ads، غنشرحها لكم. الناس اللي كيبغيو يديروا الاشهار عن طريق فيسبوك تعرفوش القوانين، غادي نشرحهم لكم دابا. داكشي كتير، فهمتي؟ غنحاولوا دابا، عندي واحد 20، عندي تقريبا واحد 15 دقيقة دابا. غادي كل مرة غنشرح لكم طرف بطرف، طرف بطرف، حتى نساليو. صافي الخو. Ça va؟ صافي. باش هكا ان شاء الله، لانه الصراحة شوف، بزاف الناس كيجيو عندي عندهم هاد المشاكل ديال فيسبوك Ads ما فاهمينوش. اللهم ناخذوا هاد الخطوة هادي. واخا، واتساب ان شاء الله نرجعوا ليه، نساليو بعدا فيسبوك Ads. على فيسبوك Ads راه فيها شلا ما يتقال. نهضروا بعدا على هادشي ديال فيسبوك Ads باش ما يتسدوش لكم les comptes في فيسبوك Ads. بعدا الاخطاء، شوف، انا ماشي تنقول لك، انا ما تنقولكش انهم راه ما تيظلموش، راه تيسدوا الحسابات. بعض المرات تكون مظلوم، ولكن على الاقل ما خاصكش تخلي ال passage، ما ديرش. كاين شي، شوف، كاع الناس اللي كنشوفوا معاهم هاد المشاكل، الاكثرية تيخلي ال passage، هو داير خطا وما عرفوش داير خطا. واش فهمتيني؟ حتى تبقى في ديك المسالة ديال ظلموني، وديك الساعة غادي نحلوها. دابا نشوفوا القوانين، شنو اللي ما خاصكش دير. يلا على بركة الله. اول حاجه، شوف، بلاتي نشوف واش ما كاينش شي معلومة هنا ما خصهاش تبان. ما كاين. Alors اول حاجه، فيسبوك Ads القوانين ديالو كاملين غتلقاهم facebook.com/policies/ads. مزيان. Alors انا هنا غادي نبدا نشرح كما قلت لكم، كل live ان شاء الله غنبدا نشرح لكم طرف بطرف. المهم اليوم غنشرحوا هذا الشيء اللي غيبان لكم دابا. Alors غنمشيو اول حاجة هو prohibited content. prohibited يعني شنو هو المحتوى اللي ممنوع انك دير ليه الاشهار في الفيسبوك. اشنا هي السلعة او اشنا هي الخدمات اللي ما خاصكش تبيع في فيسبوك، ما تبيعهاش. يعني واخا تلقى ال niche خدامه، راه فيسبوك Ads ملي غادي تجي تبغي تبيعها في فيسبوك Ads، ملي غتبغي دير لها تبيعها عن طريق فيسبوك Ads، ما غاديش تمشى لك، غادا يسدوا لك السدان les comptes. Alors هذا هو ال content اللي هو prohibited. Alors تيجيونا هنا الاول، اول حاجة تيقول لنا community standards، ads must not violate our community standards on Instagram، must not violate هذا. المهم هذه غادي نشوف، هذه غنخليوها هي الاخرى، نرجع لها. خصنا نكليكيو هنا ونشوفوا بزاف الحويجات اخرين، نمشيو لهادو اللي ساهلين دغيا. Alors illegal product or service، اي حاجة اللي هي اصلا illegal. بحالاش؟ شنو هي هذه الحاجة اللي هي illegal؟ تيقول لك ads must not constitute، facilitate or promote illegal product، service or activity as targeted to minors، must not promote product، service or content that are illegal or unsafe، that exploit، mislead. Alors تيقول لك هنا، تيقول لك الشاف ما خاصكش تبيع des products اللي هما illegal، شي حاجة اللي هي illegal ممنوعه. بحالاش؟ بحال مثلا شي اما تكون تتبيع ولا كتعطي شي service. بحالاش هذا ال service هذا؟ يعني بحال مثلا شي حاجة اللي هي adultère، شي حاجة ديال les adultes. نعطيك مثال، تيتان جيل، ذاك ال gel، gel تكبير الفخاض، جيل تكبير. المهم راكم عارفين، بلا ما نشرح، الواضحات من المفضحات. Alors بحال هذاك الشيء، حيت هذا ممنوع. تيقول لك هذا النوع ديال هذا ال pro راه ممنوع. تيقول لك ads must not contain، facilitate or promote illegal product، service or service، ads target to minors. يعني هاد ال ads اللي تارجيتي فيهم must ads. دابا تيقول لك facilitate or promote illegal product، service or activities. ها هما، غادي نجي نشوفوا من بعد، غادي يفصلوا لينا شنو هما ال illegal product. ولكن على العموم تيقول لك اي حاجة اللي هي illegal، اللي ما كتباعش في بلادك، اللي ممنوع تباع في بلادك، راه كذلك ممنوع انك تبيعها عن طريق فيسبوك Ads. مفهومه هذه الاخوان؟ Alors تيجي هنا تيقول لك ads، حيت داروا نقطة وقال لك ads targeted to minors، يعني الاشهارات اللي كتستهدف بها الدراري الصغار. ال mineurs، يعني من 13 عام، 13 عام. انت اخويا كتجي في ال ad set، قراك ابو شعلان، ملي تبغي دير الاعلان دير من 13 عام حتى ل 65 عام، تستهدف كل شيء. لا، راه من 13 عام حتى ل 18 عام، وكاينين في des states حتى ل 20 عام، راه تيتسمى minor. راه minor هذا، راه ملي كتبيع لل minor شي produit اللي هو تيقول لك هنا ما تستبيع، ما خاصوش يكون تيستهدف ال minor، راك دخلتيه في ال minor، يعني فيسبوك غادي يسدوا لك الشريف. واخا ال product انت كتبيعو، واخا انت ال product ديالك تتبيعو لواحد الناس اللي هما تتبيعو، زعما انت تتحاول l'audience تكبرها، راك دخلتي في ال minors. دخلتي في ال minors، راه قالوا لك هنا ودي اسمع اش قالوا لك. قال لك ads، تيقول لك هنا عاد قال لك انا فيسبوك والله الا خصها تخدمني بالله، راه هذا الشيء راه خدمت فيسبوك. فيسبوك هنا في العالم العربي هي اللي خصها دير هذا الشيء. شي راغب امين، ads targeted to minors must not promote product. يقول لك ملي تستهدف شي ads ال minor ما خاصكش تبيع ليه شي product. ها هي not promote product، not promote product. وانت كتجي دير l'audience، غندير انا باش نكبر l'audience غندير انا من 15. شوف اخويا كي تخدم ال ads السي فلان، وكنبدا اخويا كندير من 15 عام حتى 65 عام. 15 عام راه minors، راك دخلتي في ال minor. ال minor تيقول لك وما تبيعش لل minor، ممنوع تستهدف شي produit لل minor. بغيت تكبر l'audience، ها هما سدوا لك فيسبوكات. وملي سدوا لك فيسبوك ظلموني فيسبوك، تيحقدوا علينا. فيسبوك اسرائيلي تيحقد على العرب، تيحقد على العرب، العرب. المهم نكمل لكم. انفيتيو صحابكم، انفيتيو صحابكم الخوت، انفيتيو صحابكم. يلا زيد. قلنا سيدي، قال لك اودي المهم فهم هذه القضية ياك. ما promote service or content that inappropriate، illegal or unsafe. شي حاجة اللي هي unsafe، شي حاجة اللي كيقدر مثلا تفرقع، ولا شي حاجة اللي غير unsafe. unsafe هي شي حاجة اللي ماشي محميه، اللي انت بحال مثلا انت تبريموتي السكين العجيب 3 في 1. لالا واش بغيتي سكين يدير لك 3 في 1؟ سكين العشرة، سكين الملونة، تيبان لك هذاك الصوت وداير لك من 15 عام. 15 عام راه موس تتبيعو ال minor، راه unsafe، راه قالوا لك unsafe. لا، اليوم تقدموا لك المنتوج 3 في 1، السكين العجيب اللي كيضرب وكيدافع، راه ممنوع. دابا مثلا هذه هي unsafe، نتمنى تكونوا فهمتوها. تنديروا كلونات باش تفهموا معنا. or that exploit، mislead، exert undue pressure or the. المهم ندوزو لحاجة اخرى باش ما نطولوش في هذا الموضوع. discriminatory practice، اسمع، تيقول لك ثاني discriminatory practice، تيقول لك بعض الحوايج اللي ما خاصكش ديرهم ما يكونش فيها discrimination. discrimination هي تتحاول انك مثلا تتبيزي ال ads ديالك على مثلا سمحوا لي، الله يجازيكم بخير، غير في اطار التعلم وداك الشيء، ما يجيش شي واحد زعما حنا غير باش نوريهم العنصريه، زعما هادشي ما خصوش يكون. واش انت تيقولوا عليك لوين؟ انت ديما كتخرج في الشارع وتيقولوا عليك اليوم. مع المنتوج ديالنا من اليوم ما غاديش تبقى لوين، غادي ديرو غادي تولي تتشعشع، غتولي هكا تدير، فهمتيني؟ هذا based on discrimination، يعني انت بحال كتقول ان السود، فهمتي، بحال كتهاجم السود. هذا النوع ديال الاعلان كتهاجم فيه السود. تيقول لك هنا discrimination practice، تيقول لك ads must not discriminate or encourage discrimination against people based on personal attributes such as race، بحال مثلا هاد اللعيبة اللي قلنا، ethnicity، color، national origin. مثلا مثلا كتعاير مثلا، اما كتحاول انك مثلا طلق شي اعلان تتقول ليه مثلا واش كتقول français، تتقول الفرنسي فرنسي، يعني بحال كتهاجم الامازيغ، هنايا يهودوا عليك يسدوا لك حيت هي ممنوعه، فهمتيني؟ واش اليوم بغيتي تقرا معنا الفرنسي بطريقة صحيحه؟ اليوم غادي نقريوكم الفرنسي كما غادي ما باقيش تقولها français، ما باقيش تقولها je boulanger، فهمتي؟ يعني هنا بحال discrimination، بحال كتورك على الامازيغ، يقدروا يهودوا عليك. sexual، age العمر، national origin، ولا حتى في العمر، يعني discrimination على حساب العمر، على حساب ال sex، على حساب ال sex يعني الجنس، الجنس المكلخ، الجنس ارسطارو. شاف sexe صافي مشى sexe، زعما الجنس، واش ذكر ولا انثى. مثلا كتستهدف الرجال وما كتستهدف، ومثلا كتعيب الاناث ولا كتستهدف الاناث، تتسمى عقلك فيه غير هادشي. تفو. زيد sexual orientation. مثلا الشريف نطي درتي قلتي واحد الاعلان، قلتي اليوم ما بغيتيش تبقى لوبيا مع المنتوج ديالنا، غير رجعك راجل، فهمتي؟ sexual orientation بالنسبة لهم اخويا انت اللوبيا ما خاصكش تسعير اللوبيا. اللوبيا بالنسبة لهم sexual orientation، ما خاصكش تقول هاد الهضرة هادي. مزيانه اللي استاذ ياك. والله الا كنت راكم بخير. سمعتيني؟ دابا sexual orientation مثلا، نطي على هذا مثلا family status. مثلا انت تيقول لك ثاني family status، يعني مثلا نطلعها على الناس اللي مثلا ما مزوجينش. مثلا نطلعها مثلا المعلم ما بقاش عندك مزيان اليوم وطلقاتك المراة، لا، من اليوم ما غاديش تطلقك المراة، غتكون راجل وغتزوج اربعة وستة وثمانيه. sexual family status داخل فيها هادشي، فهمتيني؟ disability، طلعتيها على شي واحد معاق ولا معاقه. medical or genetic condition، المهم هادشي حتى هو داخل بداك الشيء ديال الطب وهاد المسائل. Alors ندوزو ل tobacco related product، اي produit فيه الكارو ممنوع، الفايب، الناس اللي كيبيعوا الفايب ممنوع، cigarette électronique ممنوع، تتبيع اي حاجة اللي فيها tobacco، اي حاجة فيها النيكوتين ممنوع. Advertising must not promote electronic vaporizer or any other product that simulates smoking. اي حاجة عندها علاقة بالكارو ممنوعه. الحشيش ممنوع، ممنوع دير الاشارة للحشيش. no كوتاما، no كوتاما. Drugs and drug related product، ad must not contain sales or use. ما غاديش دير لنا الاشهار للقرقوبي، غدير القرقوبي راه ممنوع. Drugs and drug related، no drugs، no قرقوبي please، no قرقوبي. اي حاجة كتقرقب ما عندك ما دير بها. Unsafe supplement، ad must not promote sale of use unsafe supplement as determined by Facebook in its sole discretion. Okay، هنا خصنا نديرو learn more باش المهم انا فاهم اش بغا يقول، ولكن اي حاجة تاني انسان فينا هي فينا متلفناها كاع. فينا هي؟ بلاتي، اسمحوا لي، تنكليكي وتطير. Okay، هنا كان تيقول لك اودي هنا ممنوع، ممنوع انك تبيع اي produit عنده علاقة مع اللي ماشي unsafe، بحال مثلا هرمون الرجوله تايجر. عرفتي هذاك الاشارة ديال تايجر؟ وشرب تايجر وعيش السبع وغتكون سبع مع المنتوج ديالنا 3 في 1. اليوم غادي تشربو غتولي سبع، كتخلع مع منتوج السبع، ممنوع، حيت هو بالنسبة لهم is unsafe product. انت شارب هذاك الشيء ولا مشى دار لك شي مصيبة كحلة. تيقول لك هنا، تيقول لك unsafe supplement. Oui، صافي سالينا الحصه. واخا، عطيني، شوف شوف، عطيني 2 دقائق نسالي معاهم غير هاد اللعيبة. تيقول لك اودي، تيقول لك هذا ال product هذا ممنوع، فهمتي؟ شرب تولي سباع، ولا تضرب شي حاجه، ولا المرهم السحري، ولا داك الشيء unsafe supplement. هذاك الشيء اخويا غتبيعو غيسدوا، ولا سدوا لك ما تبكيش. ايوا تيقول لك ثاني ما تبيعش السلاح، weapon، ammunition or explosive، المتفجرات، les munitions، يعني القرطاس ولا شي حاجه، ال weapons. انت adult product or service، خويا اي حاجة عندها علاقة بداكشي ديال l'adultère ممنوعه، يعني يا خويا المنتوجات الجنسية ممنوعه، داكشي الالعاب الجنسية ممنوعه، اي حاجة عندها علاقة مع الجنس ممنوعه. تبارك الله عليهم، هذه زوين عندهم بعدا. يعني اخويا لا سمعتي بشي produit عنده علاقة بالجنس ممنوع، دير ليه الاشارة غيسدوا لك. Adult content، مزيان خويا، شي chemise de nuit بغيتي تبيعها، فهمتيني؟ ملبسها لشي مانكان درتي بها اشهار، ممنوعة في فيسبوك. تيقول لك adult content، ها انت اسمع، ads must not contain adult content. This include nudity، العرا، العرا ممنوع، deception of people in explicit or suggestive position. ضرب اختي، ضرب شي المهم deux pièces هذا ودايره. تيقولوا لك اودي الشريف فين هي؟ تيقول لك family focus، بلاتي، فين هي حنا؟ هادي تيقول لك اودي deception or an explicit or هذا suggestive positions، suggestive positions ممنوع. دوك التصاور. وقف مقاد، الله يرضي عليك. Or activity that are overly suggestive or sexually provocative. Provocative يعني ولا شي حاجة اللي تفتح الشهيه. غتقول لي السيري بحال ويش، ولكن اخويا ويش ميكين عليها حيت راه تعطيهم million dollars، هذيك داكشي علاش ميكين عليها. يعني اي قلنا هنايا provocative، يعني اي حاجة اللي تثير الشهوة ممنوعه. غتقول لي اخويا وانا المهم ماشي ليك. To meet someone, ads that assert or simply the ability to meet someone, connect with them or view content created by them but not be positioned in a sexual way. المهم هذاك الشيء ديال ال dating وهذا، المهم انت هذا as a service، يعني les applications ديال ال dating وداك التخربيق راه ممنوع هنايا. Alors اش يقولوا لنا هنا؟ Third، راه بحالي بحالكم، انا راه تنقرا عاد تنشرح لكم. Third party infringement not contain content infringing, open or violate the right of any third party, including copyright. هنا المهم هذه تهضر لك على ال copyright. خويا التصويره الا ما ديالكش ما ديرهاش. عندك شي صوت، مشيتي صوتي فيديو عند شي واحد ب 6000 ريال في شي ad copy او في شي فيديو بغيتي ديرو في شي ad copy، الا ما كانش عنده الحقوق ديال ديك المزيكا ما تاخذهاش من عنده، حيت تدخل هنا في شي حاجة كتسمى third party infringement، يعني انت اخويا كت violate الحقوق ديال الناس اخرين. يعني اي حاجة ما عندكش الحقوق ديالها ما تخدمش بها. Sensual content، حاجة اللي كتشوكي. اجي انا اجي نخلعو باش نبيع ليه ال product ديالو، فهمتي؟ تخلعو، تيقول لك اودي هادشي sensual، قستي ليه الاحاسيس ديالو. انت شديتي شي حاجه، ما عرفتش، sais pas، شي فيديو مثلا شديتي شي مش قرطيه، المهم انت الموس تهضر فيه، شديتي حوت قرطيه، شي حاجه. كاين اخويا اللي كيعبد الحوت، انت جاي دير لنا اشارة تقرد الحوت ولا داير مصيده، بحال واحد الاشاره، واحد ال product دابا كيتسركل، المهم هو لا علاقه، المهم ما علينا. واحد ال product، واحد المصيده، راه تيديروا لها شي وحدين اشهار، واحد المصيده، انت شديتي الفار درتي مصيده، شدات الفار، تتبان لك داك الفيديو دار الراق. اخويا راه كاين اللي تيعبد الفيران، انت دابا راه الهند راه ترفع عليك دعوه، راه تيعبدوا الفرا، تيعبدوا الفار. دابا راه هذاك شديتي لهم ربهم، قتلتي لهم ربهم. يعني انت بالنسبة للفيسبوك تيقول لك ممنوع. تنهضر بصح، راه كاين واحد المصيده كتباع اللي تيدير الاشهار فيه ديك شي فار كيتخبط عليه، ديك المصيده راه ممنوعه، راه تيقول لك اودي داكشي الاحاسيس. ايوا شوف الخوت، غادي نوقفوا هنا، الله يجازيكم بخير، ياك؟ غنوقفوا هنا ونكملوا هذا الشيء اللي باقي، ياك؟ ان شاء الله نكملوا هذا الشيء اللي باقي، ان شاء الله، وندوزو ثاني ال next step، حيت راه باقي كاين ad placement كيخصو يكون، وهذا تا هو غنشرحو لكم. المهم هادشي اللي كان معنا في هذه الوقيته هذه. تبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله يعاونكم.